أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم شدق عند ربهم قال الكافرون إن هذا لساحر مبين إن الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيدون ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا من حميم وعذاب اليم بما كان